السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم عمر مصطفى من سي جي زنك وفيديو آخر جديد. سوف نتعلم في هذا الفيديو كيف إنشاء إيميل وهمي والتسجيل بالفيسبوك بحساب وهمي. يعني الإيميل فقط نستخدمه للتسجيل واستلام الرسالة وتفعيل الفيسبوك، خلاص بعد ما نستخدم الإيميل وننساه، لكن الفيسبوك يظل يشتغل. يعني احنا ما نريد نتعب ونروح مثلا الايميل مثلا @ياهو او @جيميل ويطلب من عندنا ادخل اسم وادخل رقم وادخل سؤال وادخل مكان بيتكم وادخل اسم مدري منو. هذا موقع احنا طبعا الموقع عربي، يعني جميل ويستحق النشر. فقط تخلي الايميل اللي انت تريده وتسوي انشاء، راح يستغرق الايميل 45 دقيقة. خلال هاي 45 دقيقة احنا راح نروح نسجل بالفيسبوك، راح تجينا الرسالة، راح نفعل الفيسبوك وانتهى الموضوع. الايميل بعد ما نحتاجه طبعا. هذه طبعا تفيد الولد اللي يسوون اكونتات باسامي بنات ما ادري شنو، يعني شوية ضعفاء النفوس مثل ما يقولون. فاحنا راح نسهل طريقة الى تسجيل الفيسبوك بسرعة فائقة جدا وبإيميل وهمي. وطبعا احنا نريد نسوي شغلة، عندنا موضوع نشتغل عليه ان شاء الله. فالموقع اللي هو مهمل.com، ان شاء الله راح اخلي لكم الموقع بالتدوينه وبال description مال الفيديو. تلاحظون ان انا اكتب عنوان البريد الذي تود انشاءه اللي هو @مهمل.com، فاكتب مثلا account 1 واضغط انشئ. ننتظر الى ان ينشئ الايميل. نشأ الايميل مثل ما تلاحظون، تقدر تحذف الايميل وسوف ينتهي بريدك بعد 44 دقيقة و50 ثانية. هذا يعني 45 دقيقة وتقدر تمدد الوقت. الان راح نروح على الفيسبوك نسجل كتسجيل عادي، account 1، your email، نجيب هذا الايميل copy او control C، paste، paste، password مثلا نخليه account cg zing 1، birthday anything anything، خليه 92، mail، sign up. وخلينا نشوف ايش راح يصير. the name is يقول لي الاسم غلط. اتوقع سجل عمر مصطفى one. اي نعم، سجل عمر مصطفى one، واني ما اريد هذا الايميل طبعا. Skip، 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 يلا يا اخوي skip. هذا طبعا بعد اللي يحب يمليها هو يمليها هو، skip. الان المفروض ان جتي الرسالة على account@مهمل.com. بعدين نجي هنا نسوي refresh. البريد الوارد يقول لك انت جتك رسالة من الفيسبوك، راح تدوس عليها طبعا راح تنفتح الرسالة. هياتي، فايش راح يقول لك؟ as we now it will be. المهم get started. هسه تفعل مثل ما تلاحظون، ما تجينا هاي بعد الرسالة عمر go to account. المهم هذا هنا خلص الموضوع، فاحنا راح نسوي test cg zing، نسوي post، نزل ال post. ومثل ما تعرفون تقدرون تروحون تسوون لايكات، تقدرون تغيرون اسمكم، تقدرون تسجلون باسم بنية، تقدرون اي شي تسوون، تقدرون اذا تهكر تقدر تهكر بهاي السرعة، تسجل على السريع اكونتات سريعة. ف الان خلص درسنا هذا. طبعا شلون نسوي ايميل وهمي ونسجل بالفيسبوك بطريقة سريعة جدا. فالمهم كان وياكم عمر مصطفى من سي جي زينج. لا تنسون like وال share، وتروحون على صفحتنا بالفيسبوك تسوي لها like، وتلحقونا على تويتر و subscribe على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.